بتسرق ابوك؟ بتسرق ابوك يا عاق؟ ده ايه ده؟ انت بترشيني عشان اسيبك تسرقني؟ ها؟ بتسرق ابوك يا عاق؟ انا علمتك كده؟ علمتك ايه؟ هو انا اصلا ابتديت ان انا اعلمك؟ ده انت لسه جاي امبارح. ايه ده؟ ينفع اللي انت بتعمله ده؟ ها؟ ينفع؟ ليه كده يا نيمو؟ يا نيمو، انا علمتك كده؟ ها؟ انا ربيتك على كده يا ابني؟ رجع يا ابني الحاجة لاصحابها يا ابني. بس انت علي، انت علي، انت علي، احترم نفسك هالي ورجع الفلوس لاصحابها هالي. ها؟ انت متضايق؟ انت لسه عايز تكتشف؟ انا هعتبره اكتشاف ان انت عايز تعرف ايه اللي جوه المحفظة، بس من الواضح ان انت مش مطلع من المحفظة غير الفلوس بس. هم؟ بس هعتبر برضو انك انت بتكتشف اللي جوه المحفظة. انت بتدور على ايه؟ بتدور على ايه يا اهبل؟ اللي بتدور على الفيزا؟ انيمو، انت هلا، انت هلا، ادي نيمو. بص الواد مش معبرني ازاي. انت يا زفت. او ايه؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ المفروض ان انا جيت كشفتك، المفروض تسيب كل حاجه وتجري، تزحف للصاله، تزحف للاوضه التانيه، تجري. انت ولي، يا ولي رد عليا يا ولي. الله، الله، الواد مش معبر امي خالص.